كافي تسوون المحلبي بالطريقة القديمة. بجدرية راح اخلي نص كوب طحين، نص كوب شكر، ربع كوب نشا. هاي المقادير لا تلعبون بيها ابد. خليت 8 ملاعق حليب و4 قلاصات مي وملعقة صغيرة فانيلا. طبعا بالوصف راح تلقون كل شي مكتوب وكل شي حاضر. هاي يسموها بالتركية المهلبية التركية، بالعراق تقريبا تشبه المحلبي. أني أفضل المهلبية أكثر من المحلبي. ليش؟ لأنه المحلبي من تخلوه بالثلاجة يصير مي. هنا أني خليت ملعقتين عسل، وهاي السالفة أبد مو ضرورية، بس أني حبيت أخلي، انتو لا تخلون. على نار هادية أقلب بالمهلبية لحد ما تثخن. أني أفضل إنه تاكلون المهلبية وهي حارة، كلش أطيب. بالتزيين خليت عسل، وهاي خطوة مو ضرورية لا تسووها. طبعا المهلبية اللي يميزها عن المحلبي إنك تقدرين تتحكمين بالثخن مالتها، وكل ما تخلين الحليب بيها كل ما أطيب. المهلبية هي اللي تفوز على المحلبي.